حراك الاحياء انه كل quartier الناس تعرف بعضها البعض، الناس تعيش نفس المعاناه، يعرفوا بعضهم بعض ويعرفوا الشكامين والبيوعين تاع ال quartier. حاولوا كيفاش تيفيتوهم، حاولوا كيفاش. من الاحسن ننصحوكم البسوا des bavettes في وجوهكم ولا غطي وجهك، البس كاسكيطه، نواظر، ما على بالي، شوف انت كيفاش تساعدك واخرج في ال quartier تاعك، في la zone confort تاعك اللي تعرفها كارلاجا بكارلاجا. اخرج، احتج، افتح live، دير اللقطة تاعك، اكسر جدار الخوف. كي تشوف قوى القمع جاو عندكم، كل واحد يدخل لداره، يروح عاودوا يروحوا، عاود اخرج له، ولا تبغي عاود اخرج له من بعد ساعتين. المهم هبلوهم، وهذوك les lives وهذوك les vidéos راح يشوفوهم خاوتكم واحد اخرين في les quartiers اللي قدامكم. مثلا يقولوا ال quartier الفلاني خرجوا، هيا نديروا كيما هما، يخرجوا هما تاني. اذا خرجت انت ويخرج الاخر وخرج الاخر والكارتيات، غادي تشوفوا بعضكم بعض. باينة quartier، بين quartier و quartier 200 متر، 300، تشوفوا بعضكم، تولوا تتلاحموا، تولوا كتلة كبيره. اذا صلحت لكم غادي تولوا كتلة كبيرة كاع وتخرجوا وتحتلوا المدينة تاعكم وتولوا كما قلنا. واذا ما صلحت لكم شو غلبوكم قوى القمع، ادخلوا لدياركم، السلام عليكم. ما يقدروش يدخلوا لكم لدياركم واحد واحد، ما يعتقلوكمش، اهم حاجه، وتبقوا تمرضوا فيهم الى ان يحين وقت الزحف.